السلام عليكم بنات، فيديو جديدة اليوم بتعاون مع 4 ديال البنات جداتين معنا في اليوتيوب، وبغيتكم تنتوما تمشوا تزوروهم. غنخلي لكم الرابط ديال القناه ديالهم في الوصف لتحت، وبغيتكم ديروا لهم سبسكرايب، تخليوا لهم لايك وشي تعليق زوين من عندكم. فكنتمنى من كل قلبي يعجبكم الفيديوهات اللي درنا لكم ويعجبكم الوصفات اللي قدمنا لكم. فنخليكم باش نبداو الوصفه ديالت اليوم ان شاء الله. الرحمن الرحيم. خليوا لي تعليق وخليوا لي لايك الى عجبتكم الوصفه اللي قدمت. السلام عليكم، فيديو جديده. اليوم غنجيو نقدموا مع بعضياتنا واحد الحلوه بارده اللي غادي نحتاجوها بزاف في الصيف ديالنا. الحراره بدات تسخن ومحتاجين شي حاجه اللي نتبردوا بها. المقادير ديالنا بساط، يلا نبداو. المقادير اللي غادي نحتاجو، نبداو بجوج معالق ديال بودره الكاكاو، جوج معالق ديال الخل كبار، جوج معالق 5 المعالق ديال الزيت، 5 ديال المعالق ديال الحليب، 5 ديال المعالق ديال السكر سنيده، جوج ديال البيضات، و5 المعالق ديال الدقيق. وكذلك غادي نحتاجو واحد الخميره ديال سكر الفاني، وواحد الخميره ديال الحلويات اللي الحجم ديالهم 8 ديال الغرام. يلا نبداو على بركه الله. غادي نبداو نحطو اول حاجه البيض ديالنا، نضربوا البيض مزيان مع 5 المعالق ديال سنيده. بعد ما ضربنا شويه البيض غادي نزيدو عليه 5 المعالق الكبار ديال سنيده ونضربوهم حتى هما مزيان. 1 2 3 4 5. نضربو بعد ما ضربنا سكر سنيده مع البيض مزيان. دابا غادي نضيفو عليهم 5 المعالق كبار ديال الحليب. 1 2 3 4 5 ونضربوهم مزيان. البنات دابا غادي نضيفو 5 المعالق كبار ديال الزيت. المعلقه الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه والخامسه. ونضيفو معاهم 2 معالق كبار ديال الخل، الاولى والثانيه. في هذا الخليط هذا ايضا غادي نضيفو 2 معالق كبار ديال بودره الكاكاو، ونضيف ايضا خميره ديال الفاني او سكر فانيلا، ماشي خميره. نطربوا مزيان ونرجعوا باش نكملوا المقادير. في اخر مرحله غادي نضيفوا 5 المعالق كبار ديال الدقيق مع واحد الخماره ديال الحلوه. المعلقه الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه وهذه الخامسه. الا خصنا باقي الدقيق نضيفوه.
غنزيد واحد الملعقه وغادي نزيد الخميره ديال الحلوه ديال 800 غرام ونحركوهم مزيان. تجانس الخميره مزيان مع الخليط وعاد نخويوهم في الاناء ديال الحلوه. المول خاصو يكون مدهون مزيان بالزبده والدقيق باش ما تلصقش لينا الحلوه. كيكون القوام ديالها بهذا الشكل. دابا نخويوها في المول ديالنا. نخويو المقادير ديالنا في الاناء وندخلوه للفران على حراره ديال 180 درجه يطيب لنا من التحت ومن الفوق ونخرجوه باش نقوموا بالطبقه الثانيه واللي غادي نوريكم المقادير ديالها من دابا شويه. في الطبقه الثانيه رجعنا لكم بعد ما خرجناه من الفران ودابا غادي ندوزو الطبقه الثانيه. الطبقه الثانيه غادي نحتاجو بعدا هاد لاباي هادي اللي كتكون قاصحه وغادي نثقبوا كلشي هاد الكيكه بحال هكذا. غنديرو فيها بحال حفاري بحال هكذا. غنديرو شحال من وحده فوالا و غادي ندوز باش نعطيكم المقادير ديال الطبقه الثانيه. المقادير اللي غادي نحتاجو هي 180 غرام ديال الشوكولات مدايب في الميكرووند. غادي نحتاجو لواحد العلبه ديال الحليب المركز نيسلي اللي فيها 397 غرام. وغادي نحتاجو 2 معالق كبار ديال الكاكاو. نخلطوا هاد المقادير كلهم. غنخلطوا نيسلي مع الشوكولات مزيان باش يعطينا واحد الطبقه اللي متجانسه. وغادي نزيدو عليهم 2 معالق كبار ديال الكاكاو. نحركوهم مزيان تيتجانس الخليط ديالنا باش نخووهم على الطبقه الاولى اللي هي الكيك. انا متيقنه ان هذه الوصفه غادي تعجبكم الناس اللي كيعجبهم المذاقات الحلوه، الناس اللي مولوعين بالشوكولا. فاكيد هذا الكيك هذا غادي يعجبهم مزيان. نخويو هاد الطبقه هذه من بعد ما درنا كي قلت تقيبات بحال هكذا. دونك ونبقاو مع هذوك التقابي حتى يتشربوا مزيان. نجيو فيها ونجيبو فيها حتى يعمروا هذوك الحفرات اللي درنا يعمروا مزيان. وغندخلوها تبرد شويه في الثلاجه باش نصايبوا جميع الطبقه الثالثه. رجعنا لكم الطبقه الثالثه ما قبل الاخيره يعني اللي هو التزيين اللي غادي نحتاجوا ليه 200 غرام ديال لا كريم فريش ديال الحلوه وغادي نحتاجوا ليه 200 غرام ديال الشوكولات وغادي نحتاجوا لواحد الباكيه ديال لاموس الشوكولا. شوفوا نتوما اللي عجباتكم. لاموس الشوكولا انا استعملت هذه ديال ايديال. الكريمه ديال المثلجات. فغادي نضرب
غادي ناخذ فواحد الاناء وغادي نضرب هاد لاموس ديال الشوكولات مع لا كريم فريش ومع الشوكولات. غادي نضيف كلشي خطره وحده ونحرك تطلع عندي واحد لاموس اللي فيها لا باز ديالها الشوكولات. ما غاديش نزيدو لا شوكولات لا حتى حاجه لا سكر لا حتى حاجه، لان لاموس ديالنا كتكون ديجا حلوه. هذه ديال الكريمه والشوكولات ديالنا حتى هو حلو. فغنضيف هاد المقادير كاملها نخلطهم بالضراب ونرجع لكم. دابا من بعد ما دربناها، هي في الاول كيكون لونها غامق، ولكن ما حدكم نتوما كتضربوا فيها وهي كتزيد تفتح. غادي نحطوها في الفوق ديال الكيك ديالنا اللي هي كتعتبر كطبقه اخيره. خصها تكون سميكه واحد شويه بحال هكذا. غادي ندخلوها الثلاجه تجمد واحد شويه، ومن بعد غنبداو في الزواق الاخير ديالها. انا متيقنه انكم الا جربتوا هذه الحلوه هذه غتولي عشق بالنسبه لكم. كنهضر على الناس اللي كيكونوا كيعشقوا المذاق ديال الشوكولا. فوالا دابا غادي ندوها للكونجيلاتور ديالنا تجمد شويه، ونرجعوا باش نوريكم طريقه الزين. لاخر طبقه كنحتاجوا لي بيبات ديال الشوكولات اللي دايرين بحال هكذا، وغادي نحتاجوا لهذا. انا عندي هاد لاموس الشوكولا اللي كيداروا فوق لي كلاص، عندي انا هذا فهو اللي غنزوق به. كنخويو هاد لي بيبات ديال الشوكولات بهاد الطريقه. غادي نزوق ب لو كراميل ديال الشوكولات بهاد الطريقه. وندخلوه للثلاجه يزيد يبرد اكثر. فاش نخرجوا ان شاء الله نوري لكم كيفاش كيجي. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة